ست زينب. اكو عقوبات اقتصادية خطيرة قد تفرض على العراق، هاي منين هاي؟ ست زينب، اعطيك معلومه، يعني مو قال الراوي. يوم السبت وصلت رسالة لمن يحمل شعار ترشيح السيد المالكي بضرورة الانسحاب بمدة اقصاها يوم الاثنين، والا عقوبات على البنك المركزي وعلى شركة سوما وعلى شخصيات وعلى مؤسسات. وفي حال وقعت هذه العقوبات وجاء الانسحاب بعد التوقيع، حتى هذا بعد 5 اشهر 6 اشهر يلا يرجعون، لان مؤسسات بس يوقع هذا الاخ صاحب التغريدة المشكلة. والان اجلت بطلب من قوى الاطار، هسه ما اعرف جزء من الصوت العالي ذكر سيد حيدر، اخر مهله يوم الخميس يكون يصير الانسحاب. باكر؟ طبعا يوم الخميس اذا ما يصير انسحاب العقوبات توقع، وكل قوى الاطار تعرف. ومن دعم من وصل هاي الرسالة؟ وصل هو بنفسه المبعوث اجى قال تفضل هاي رسالة لشخص ممن يدعم، ما اريد اسميه، لا يم سيد عمار ولا يم شيخ قيس ولا اهل الكاظم، هاي رسالتنا.